السلام عليكم. دونك اليوم غادي نشوفوا الحالة ديال السامبا افيك دي بيرميسيون ديفيرونت. سا فو دير دي زوتيليزاتور غادي نعطيهم لو دروا ديكريتور على واحد البارطاج كاين في لو سيرفور، و دي زوتيليزاتور غادي يبقى عندهم غير لو دروا ديال لا ليكتور سول. دونك كيما العادة، دونك لا بروميير كيستيون ديال لي زادريس اي بي دونك ديجا في، دونك il suffit de le tester. دونك هنا عندي لي زادريس اي بي سولون لا ماكيت اكس بي عندها جوج، و تروازيام ماشين عندها تروا في الاخير. دونك ممكن نتيستي البينغ من اي ماشين. دونك بينغ 172 16 02 باش نتيستي مع الدوزيام ماشين. دونك مزيان 03 مع التروازيام ماشين دايز مزيان صافي. دونك deuxième question, créer 4 utilisateurs système, les TRI 101, TRI 102, TRI 201 et TRI 202. Donc la commande simple, donc user add, donc TRI 101, TRI 102, TRI 201 et TRI 202. دونك ابارمون هادو ديجا كانوا عندي قبل، صافي ماشي مشكل. دونك ما طلبش نبدل مود باس سيستيم، ماشي مشكل. دونك هنا التروازيام كيستيون كريي لو دوسي ولا لو ريبيرتوار سلاش مون بارطاج 4. دونك نفس الشيء لا بروميير بارتي هي هادي. دونك مكادير سلاش مون بارطاج 4. نفس الشيء نعطيتو لي دروا سيستيم مون بارطاج 4. قالك من بعد بارطاجيه en utilisant Samba avec هاد لي كونديسيون. دونك هنا accès au lecteur seul pour les utilisateurs TRI 101 et TRI 102 et le groupe حسن. دونك ديجا عندي ان utilisateur في السيستيم سميتو حسن، وهنايا كاين عندي غلط. دونك اون écriture pour les utilisateurs TRI 201 TRI 202 et le groupe root. دونك lecteur seul بالنسبة لهادو، و écriture بالنسبة لهادو الأخرى. دونك سي سامبل. دونك لي تروا زيتاب اللي كنعرفو ديجا. دونك RPM -Q Samba pour vérifier le package installé. من بعد نمشي للبارطاج. دونك etc/samba/smp.conf. دونك ديما نتاكد لا سيكسيون جلوبال انها يوزر، انه في سيكوريتي كاينه فيها يوزر. دونك هنايا لا سيكوريتي ديجا يوزر، دونك باش يكون عندي لوثنتيفيكاسيون. ومن بعد ممكن ندير البارطاج ديالي. دونك ديجا كان عندي بارطاج في الفيديو الفايت، نخليه ماشي مشكل، وندير البارطاج جديد ديالي. دونك كونتر كروشي لو نيميرو دو بارطاج. دونك غادي ندير بارطاج مثلا 4. لو دوسي اللي غادي نبارطاجي دونك pat/mon بارطاج 4. وهنايا قال لي لي زوتيليزاتور اللي عندهم حق اكسيدو هما اللي غادي ندير فيهم فاليد يوزر. لي زوتيليزاتور اللي عندهم حق اكسيدو سوا او ليكتور سوا اون اكريتور هما TRI 101 virgule TRI 102 virgule le groupe donc arrobas Hassan virgule l'utilisateur TRI 201 virgule l'utilisateur TRI 202 virgule le groupe root. donc le groupe كندير قبل منه arrobas صافي. دونك هادو اللي عندهم لاكسي كلشي. دونك الناس اللي عندهم الحق في ليكريتور دونك رايت ليست، يعني هادو اللي مكتوبين في هاد لا ليست هما اللي عندهم ليكريتور. لي زوطخ عندهم جوست
لا ليكتور سول. دونك هادو غتكون عندهم جيست لا ليكتور سول، وهادو غادي نعطيهم ليكريتور. دونك ممكن ندير كوبيي كول. دونك هادو هما اللي عندهم لاكسي كامل والليكتور، وهادو اون بارتيكولي عندهم ليكريتور. دونك échappe de point de vécu. Donc service SMP ProStart. Je vois la question suivante. Donner aux utilisateurs TRI 101, TRI 201, TRI 201 ou TRI 202 des mots de passe Samba. يعني خصني نحولهم des utilisateurs Samba باش يمكن لهم يأكسيدوا للبارطاج. Donc la commande ديما نفسها. Donc SMP passe WT -A TRI 101. Donc غنعطيه mot de passe simple. Donc غنعطيه مثلا AZD. نعاودها. دونك هنا ضروري نتأكد من هاد اليوزر والسمية ديالو. إلا ما كان ديجا كان عنده. دونك 202 نفس الشيء. دونك ماشي نفس المود باس. نعاود نكتبها. دونك هذا ديال يوزر 2 انسي دو سويت. دونك 201 202 دونك هذا ديجا كانوا عندي في السيستيم في كون يوتيليزاتور سامبا. داكشي علاش ما عطانيش نفس الميساج ديال قبيل هي ادد صافي. شو الكيستيون سويفونت. دونك انا كونفيغوري كليون سامبا 1 pour accéder au dossier partagé و tester l'écriture. دونك غادي عندي 4 ديال لي زوتيليزاتور غادي نتيستي. دونك نورمالمون تي ار 101 و تي ار 102 ما عندهمش الحق يديروا ليكريتور في البارطاج. باغ كونطخ هاد لي دو الاخرين عندهم الحق. هاد لي دو تي ار 201 تي ار 202 عندهم الحق يديروا لا موديفيكاسيون. دونك عندي 3 ديال لي ميثود بالنسبه للينكس زائد الميثود ديال الويندوز، يعني 4. كل واحد غادي نتيستيه يوتيليزاتور وحده. دونك غادي نمشي للويندوز. دونك ديماري اكزيكوتي بارطاج. دونك ماشي 3 4 اونطري. دونك غادي ندخل يوتيليزاتور سميتو تي ار اي 101 والمود باس ديالو. دونك هنا ديجا عندي نفس المشكل. il faut fermer la session ونعاود نفتح لا سيسيون. دونك اكزيكوتي. دونك تي ار اي 101 خلاني ندخل، ولكن الا جيت نكري شي حاجه غادي يقول لي اكسي ريفوزي صافي. دونك هذا هو الميثود ديال الويندوز. نمشيو نشوفو لي 3 ميثود ديال اليونكس. دونك لا بروميير ميثود هي smp client / l'adresse IP ديالو serveur /partage 4 ونقول ان اليوتيليزاتور اللي بغيت نستعمل هو TRI 102. يطلب مني المود باس اونطري. يعني دخلت. الا درت اليس ما غيبان لي والو لان مازال ما كريت والو. نحاول نكري مثلا دوسي لينكادير نسمي مثلا لينكس 1. ما خلانيش نكريه. بالتالي الا درت اليس ما كاين والو. دونك نخرج من هذا الميثود. دونك بيان سور تاكدنا انه تي ار 101 و تي ار 102 ما عندهمش الحق ليكريتور. دابا نشوفوا دوزيام ميثود لينكس اللي هي نكري بعد دوسي نمونطي عليه. دونك يمكن ندير ونسميه مثلا مونت
مونتاج مثلا 2 ونمونطي عليه. دونك ماونت ممكن نستعمل لوبسيون موان تي، ممكن نستعملها كيما شفنا المرة اللي فاتت. دونك سي اف اس سلاش 172 16 01 سلاش بارطاج 4. فين غادي نمونطي على مونتاج 2، ولكن هنا خصني نزيد لوبسيون ديال دونك يوزر ايكال. دابا غنستعمل تي ار اي 201 فيرغول باسورد درت ازرتي وندخل. دونك خلاني ندخل. دونك حاليا قلنا الدوسي بارطاجي ما فيه والو، ولكن ممكن نكري انا هنا لان عندي لو دروا نورمالمون ديال ليكريتور. دونك سلاش مونتاج نكري دوسي نسميه لينكس 2. دونك خلاني نكري فيشي سميتو فيشي مثلا 2.txt. الا درت ls على مونتاج غادي يبانولي، وبيان سور غادي يبانولي في الاكس بي. دونك انا تسد نعاود نفتحو، غيبان لي في الاكس بي وفي السيرفر بيان سور. دونك الا درت ls على سلاش مون بارطاج 4 غادي يبانولي بجوج. دابا نشوف اخر ميثود اللي هي التروازيام ميثود في لينكس اللي هي الفيشي. دونك قبل نكري دوسي اللي نمونطي عليه. دونك مكادير سلاش مونتاج 3 وندخل الفيشي سلاش etc سلاش fstab. دونك ديجا كان عندي واحد المونتاج هنايا. دونك اي وندير سلاش بارطاج 4 طابيلاسيون. الدوسي اللي غادي نمونطي عليه هو سميتو مونتاج جو بونس 3 cfs طابيلاسيون يوزر ايكال. دابا غادي ندخل بالتي 202 فيرغول باس ايكال. استعملت نفس المودو باس بيان سور اسباس 0 اسباس 0 ونسجل. دونك ضروري ندير مونت موا ا. وإلا درت ls على مونتاج 3 غادي نلقى فيه داكشي اللي كرييت. وممكن نكريي دوسي. دونك مكادير مونتاج 3 نكري دوسي سميتو لينكس مثلا 3. وممكن نكري فيشي سميتو لينكس ولا فيشي 3.txt. دونك نكري بلا كوموند فيم ولا تاتش ولا جيديت اللي يعجبكم. دونك تاتش تكري فيشي فيد. وإلا رجعنا لهاد ls غادي نلقاو لي فيشي الدوسي لينكس 3 والفيشي 3 تكرياو سون بروبليم. جو بونس جاوبنا على لي كيستيون كامل. دونك توتالور.